ربي يحفظك دائما في المناسبات ودائما في التظاهرات. ان شاء الله تكون فال خير على انطلاق جائزة الكره الذهبية ان شاء الله. تبقى معنا دائما في الطبعات الاخرى ان شاء الله. والاخ وعلى راسي على كي تشوفي فيها ما كتشوفيها هي هكا صراحة صراحة تعاوني حسيتها هكا هكا وتحيي عليك طري بالك هيا اللي صفوك هيا. والمواهب الرياضية الكرة الذهبية للأصاغر، الوجوه أيضا الإعلامية والفنية التي المحفزة للفريق. أرادت الفيدرالية الجزائرية للسلام والإنسانية على المواهب الرياضية الشابة. يسير أمين. ونعود إلى الأسماء أيضا. عندنا سيد من مفاجآت الحفل يحضر معنا اليوم في حليمة، هم الفنانين اللي بعفوية هو بلال باراكودا سيتحدث ان شاء الله بعد قليل. بدورية أحيي كل معكم رئيس حور منهم الفنانين والمسيرين وضيوف. في الحفل اللي الاختيارات تحت هذا الغطاء الفخرية تكريمية وضحنا علاش درتوا هذه الجائزة وأي مناسبة. أو جائزة الكأس الذهبية للأصاغر تحفز المواهب. اللاعب الجزائري فوزي بوتون اللي حضر معنا اليوم. لانه الوضع اللي رانا إعلامي القدير ممثل القناة الوطنية الأستاذ بلدية البيوتوس. أتمنى لرئيس البلدية الكثير وكل الأعداد. جائزة وتقريبا ذلك اسم معنا اليوم بالطبع سليم وليد. شرف لنا للسلام والإنسانية بالتنسيق مع جمعية، شرف لنا الحضور ونشكر البهيج الذي هو رائعة هو التي فتح معاه كيكونوا يقولوا كاع معايا للفن التكريمات. بمشاركته في الدورة الكرة تكرموا عيشة سعيداني، تفضلي عيشة، مرفوق بممثل بريك ديزاين، نجمة كاميرا كاشي، تفضلي كرمي الناس. شرف صغير ايضا يجي بريك ديزاين، ممثل بريك ديزاين، تفضل. تعتمد على اسم الفائز. بلا ما ننسى نشكر الرئيس للأسف. مصر الجمعوي سمير، وقفنا معاهم في امين l'acteur. اليوم راني موجود في بالعوادي، une surprise شفتها اليوم اللي دهشتني، عمري ما كنت نستنى باش نلقى قاعة الحفلات اللي واسمها بوعافيه، تحفة تحفة في بالعوادي. نقول لكم تحفة تاع الصح، كي دخلت ليها c'est une salle vraiment extraordinaire، ما شاء الله. même الناس تاعها مضيافين، يرحبوا بك وكذا. اللي عنده عرس ولا عنده كاش عفسه ولا، انا je lui conseille ما تراطيوش la salle بوعافيه. وعندنا احنا بروفيسور كبير يسموه بوعافيه تاع القلب، وهذه تفاديك على قلبك ما شاء الله، ربي يسترهم ان شاء الله. سلام. جميل. السلام عليكم، رانا في قاعة الأفراح بوعافية عند خونا لقمان. شكرا على الاستقبال وشكرا على الديكور وشكرا على كل شيء، وإن شاء الله تربح l'Algérie. أعطينا كلمة الأمين عبد الله. واش راح نقول لكم، رانا عند خويا لقمان في la salle بوعافيه، une salle extraordinaire، c'est un bijou في هذه المنطقة هذه. انا je conseille les gens اللي يحب عنده كاش manifestation، كاش عرس، كاش séminaire، كاش كذا، غير ماذا به يجي لهنايا، parce que انا راني هضرت مع مولاها قلت له ان شاء الله كاش ما يكون عندنا الاول عندك هنايا. في رمضان، في رمضان. مرحبا بكم، مرحبا بكم امين، مرحبا بك. الله يحفظك خويا تيتي، مرحبا بكم كامل ان شاء الله. ان شاء الله يعطيكم الصحة. Bon courage. نقول لهم شكر الجزيل على حفاوة الاستقبال، وإن شاء الله ما راحش تكون آخر مبادرة ولا آخر احتفالية، ستكون احتفاليات أخرى. نشكر الإخوة بوعافية ونشكر فريدة حرحار اللي جمعتنا في الخير في هذه المناسبة. لا أنا ثاني ça fait plaisir اللي تهلاو فينا وفي كامل الناس اللي جاوا للقاعة، وحسينا روحنا vraiment ça fait longtemps وحنا نتعارفوا et tout، وقاعة جميلة وكلش جميل. والاستقبال أجمل. أجمل والله. وهما أجمل. الله يحفظك، ربي يسترك إن شاء الله. نقول أنا نقول الفضل يرجع لفريدة حرحار، هي اللي عرفت السيد بالقاسم بقاعة الحفلة تاعنا، وحنا كما يقول لك درنا الواجب تاعنا مع مع الفيدرالية، ورانا هنا ومازال ان شاء الله قدام. هذه الطبعة الاولى ان شاء الله، مازال طبعه ثانية وثالثه ومازال مناسبات اخرى حفلات.